سلام خوتي وخواتاتي الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال وصحه جيده يا ربي. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفه اللي هي فعاله وزوينه للبرد، اللي هي مكونين مذكورين في القران، وما يمكنش شي حاجه مذكوره في القران ما غتنفعش الناس ونفعتني انا. اولا كان ولدي ديما ضاربو البرد، ديما محناه الكحبه، ديما نويفاتو دايزين، وبهاد المكونين لقيت واحد الراحه وواحد الرحمه نزلت عليه من عند الله سبحانه وتعالى، وبغيت نشاركها معاكم بما انها نفعتني انا. بغيت تنتوما تستنفعوا منها، وهاد الوصفه عطيوها لاعز الناس عندكم، عطيوها ليهم، شاركوها معاهم، وكنتمنى تجربوها، وراها واحد الحاجه اللي عظيمه عند الله سبحانه وتعالى، وكنتمنى تقبلوا عليا خوتي. انا ما كنبخلش عليكم اي وصفه كانت لاقت لي انا كنشاركها معاكم، وكنتمنى تقبلوا عليا، وما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وكنشكركم بقاو معايا. الوصفه اللي غنشارك معكم ديال البرد هي الثومه وزيت العود. غنحتاجو واحد 2 ريوس ديال الثومه، غادي نقيوهم نحيدو ليهم القشره، واللي مابغاش يحيد ليهم القشره ماشي مشكل، هو الانسان كيبغي يشرب الزيت كتبقى طيح ليه ديك القشره في الزيت كيتقلق. غادي نقيوهم، هادو ليهم القشره ديالهم، نقيوهم كاملين. وما تنساوش ديروا لي اشتراك ولايك، ما تبخلوش على اختكم ليلى بلي لايك واشتراك. عطيني سير. اش بغيتي يا الياس؟ عطيني واحد. واخا سير تنسالي. اش عرفتي؟ خذي من هاد ناكل لك انا ولا شنو؟ ناكل راسك عسير. عطيني سير. من بعد ما قشرنا الثومه، هاد القشور ما غاديش نتخلاو عليهم، غادي نخزنوهم تنديرو بهم شي وصفه اخرى للشعر مزيانه للشعر، ما كتخليش الريحه بزاف في الشعر. وهاد الثومه ها هي نقيتها 2 ريوس و2 نقيتهم، غادي نقطعهم بحال هكا على هاد الشكل في القرعه. تجو قرعه نقيه بطبيعه الحال. ولكن ما كيبدا البرد كندير هاد الوصفه، كتبقى معايا البرد كامل، الشتا كامله. اكثريه ولدي الصغير كيمرض ليا بزاف بالبرد كنديرها ليه، واللي فوق بداو دايزين والحمد لله بالفضل ديالها كينشفوا لي النويفات ودغيا كيصح من الكحبه. ان شاء الله ما غاديش نبخل عليكم بوصفات ديال البرد لا غير في هاد الفتره. بطبيعه الحال الا كنت عارفه شي وصفه اخرى غير البرد والشعر هما اللي كندير ليهم بزاف الوصفات، اما وجهي قليل فين كندير شي وصفه من غير تاع الصابون البلدي والحنه، هي اللي كنديرها بزاف. لو كنقطعوها كامله دابا غنخوف فيها الزيت. دابا كاين الثلث ديال الثومه، والثلث غنديرو فيه الزيت، وغنخلي واحد القياس قليل فين تنفس، حيت هي كتطلق لي كاس ديالها ملي غتحلو القرعه غتنفس. القياس اللي خليت دابا غادي نسدها، وغندير ليها واحد المنديل كحل
وانتوما كانت عندكم شي قرعه مضربه هكا قهويه ولا في شي لون اخر، من الاحسن ديروه لي انا غندير ليها الثوب باش تبقى بعيده على الضوء. غتخليوها 3 ايام مسدوده، من بعد غتبداو تستعملوه. انا غندير ليها الثوب ونخليها غير في الكوزينه. صافي على هاد الشكل وبالصحه والراحه. هذه هي الوصفه ديالي. دابا انا سديتها غنخليها 3 ايام تطلق الثومه مع الزيت، وعاد باش غادي نستعملها. الزيت كيولي خاسر من بعد 3 ايام، كيولي خاسر ملي كطلق فيه الثومه، كيولي خاسر وزوين. وما تنساونيش بلايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ولايك لايك لايك الاخوات، الله يستركم والله ييسر لكم اموركم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.